اهلا وسهلا ومرحبا، نمسيكم بالخير والعافية. تبعوا معايا زين. اروح الشيخ خالصك فيه 2001 غاز. خلاص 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 تم، خلاص انتهى الامر تاعك. انا حوصل على ال plaque برك ما يعرفوا بلي راهي essence. صح. هات لي رقم الهاتف هو الاول. 077 077 78 78 70 077 ايه. 78 78 70 70. ايه صح. السلام عليكم. سهلة بوبي، سهلة بيك، لاباس الله يحفظكم. لا لا نظيف، كريسه نظيفة فيها كاع زقايق. ها خيرات ربي والله غا خيرات. داخل ثاني زين. ذي ملبسه ولا d'origine؟ d'origine. ايه ها روح افتح لك روح. المشاكل كواعطها ديوانه كذا مشاكل. قال لكم ديوانه تاع الاغواط عندها كواعط حتى على ديوان تاع كذا. الديوان حبيت. هاي ما تنوضش ما تنوضش ما تنوض ما تنوض. ايه un huit، ايه un huit seize. double ال braquage. خيرات لا لا خيرات الله يبارك. كروسه نظيفة ما شاء الله. عيطوا مولاها ربي يحفظكم ان شاء الله. plaque police تاعها هاي وين، ال numéro تاع السبيقه ها وين مريقل 30 55 ولا 18 55، كاين زوج انواع تاع السبيقه. numéro châssis ثاني ماهوش مطرف منا ومنا مريقل. قال لكم بال garantie. الكواعط ولا طول لا طول ال peinture واش راه فيه؟ حدثني على ال peinture. zéro zéro سبيقه، zéro سبيقه. قال لكم السبيقه ما فيهاش. 406 لعشاق ال 406 ربي يحفظكم ان شاء الله. اصبر نزيدو نصوروها منا ثاني الله يحفظك. هاي سكر سكر الباب، سكر الباب. لا لا تخاطي ما يشوفوكش. تركت البركة فيها ان شاء الله. والله غا ترك الربح فيها. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. وراك ساكن خويا؟ وراك ساكن وين؟ هاي ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام.